قال الإمام الحافظ ابن الجوزي رحمه الله تعالى في كتابه صيد الخاطر: من أحب تصفية الأحوال فليجتهد في تصفية الأعمال. قال عز وجل: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. وقال أبو سليمان الداراني: من صفى صفي له، ومن كدر كدر عليه، ومن أحسن في ليله كوفئ في نهاره، ومن أحسن في نهاره كوفئ في ليله. وكان الشيخ يدور على المجالس ويقول: من سره أن تدوم له العافية فليتق الله عز وجل. وكان الفضيل بن عياض يقول: إني لأعصي الله تعرف ذلك في خلق دابتي وجاريتي. واعلم وفقك الله أنه لا يحس بضربة منبج، وإنما يعرف الزيادة من النقصان المحاسب لنفسه. ومتى رأيت تكديرا في حال فاذكر نعمة ما شكرت، أو زلة قد فعلت، واحذر من نفار النعم ومفاجئة النقم، ولا تغتر بسعة بساط الحلم فربما عجل انقباضه. وقد قال الله عز وجل: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وكان أبو علي الرذباري يقول: من اغترار أن تسيء فيحسن إليك فتترك التوبة توهما أنك تسامح في الهفوات.